السلام عليكم. اذا من بعد ما شفنا كيفاش كيتحسبوا لي دوطاسيون وكيفاش كنحسبوا الكومول دامورتيسمون وإيغالمون كيفاش كنخدموا بلامورتيسمون ديغريسيف. دابا بقات لنا لا بارتي الاخرى اللي هي لا بارتي ديال لا كونطابيليزاسيون ديال لي دوطاسيون. داكوغ. الوغ بالنسبه لا كونطابيليزاسيون عندنا جوج ديال الحوايج اللي خصكم تعرفوا كيفاش كنديروا، يعني كيفاش كنسجلوا في الجورنال لي دوطاسيون وكيفاش كنديروا لا سيسيون. داكوغ. الوغ لا دوطاسيون عندها اكريتور ديالها. ملي كنقول لا سيسيون تنقول البيع. داكوغ، يعني لا فونت ملي كيعطيوكم شي ايموبيليزاسيون وغالبا كتلقاو في السؤال بلي تباعت. داكوغ. الوغ غادي نبداو بلي دوطاسيون هما الاولين كيفاش كندير لهم لونجسترمون. باغ لا سويت غادي ندوزو لا سيسيون. الوغ هنا ما غاديش اون فيت نديرو لي كالكول باسكو لي كالكول شفناهم في لي فيديو لي دازو. عرفنا بلي لا دوطاسيون شنو كتساوي لا فالور دونطري فوا لو تو فوا 1 sur 12. الوغ غنعتبرو هنا بلي لا دوطاسيون هي 5000 درهم. داكوغ. الوغ بالنسبه لونجسترمون ديال لي زامورتيسمون، المبدا ديالو شنو كنجي للديبي هنا كندير دوطاسيون ديكسبلواتاسيون او زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون. الوغ دابا فاش غتكونوا كتخدموا نورمالمون لي زيكزارسيس غتلاحظوا بلي عندكم ثلاثه ديال الانواع ديال لي زيموبيليزاسيون. عندنا 3. عندي لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. الوغ هادو هما اللي ديما كتلقاو فيهم لي فري. داكوغ. يعني مثلا شنو ملي كتلقاو فري دوغمونطاسيون د كابيتال ولا فري ديال كونستيتيوسيون فري بريليمينير فري ديال بوبليسيتي، المهم اي حاجه كتبدا بفري هذيك راه كتدخل ليا في لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. داكوغ. الثانيه عندي لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل، والثالثه عندي لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. الوغ دابا يعني هنا غادي تشوفوا على حساب التمرين شنو فيه. الا عطاوكم مثلا شي حاجه كتبدا بفري يعني كنجي هنا وكندير دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون شنو اون نون فالور. هنا كتكملوها بأون نون فالور. داكوغ. الا عطاوكم شي حاجه انكوربوريل، شنو هي شي حاجه انكوربوريل هي شي حاجه غير ملموسه. هنا غالبا تيعطيوكم فيه بروفي مارك droit et valeur similaire. Alors ملي كتشوفوا البروفي كتعرفوه بلي انكوربوريل. يعني شنو كنديروا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون وكديروا هنا انكوربوريل. وبالنسبه لداكشي الاخر اللي تيبقى يعني داكشي اللي كوربوريل يعني اي حاجه اللي كتكون ملموسه بحال ماتيريال ترونسبور ماتيريال انفورماتيك، يعني هادوك ماتيريال اوتياج، يعني اي حاجه توشابل. الوغ هنا كديروا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. صافي. الا بغيتو تقلبوا عليها في بلان كونطابل الوغ كتجيو ل 619 وكتكملوا. الوغ غناخدو بلان كونطابل. عندي هنا غادي تلاحظوا بلي عندي 619 فيه لي دوطاسيون. الوغ الا كان عندكم شي حاجه كتبدا بفخي شنو كنديروا 6191 يعني دوطاسيون ديكسبلوطاسيون و زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. داكوغ. ها هي 6191. الا كنا خدامين على لانكوربوريل يعني تيكون فيه هذا لي زيموبيليزاسيون اون ريشيرش وهذا بروفي مارك دغوا فالور سيميلار كنديروا 6192. وإلا كنا خدامين على لي زيموبيليزاسيون كوربوريل بيان سور كنديروا 6193. داكوغ. يعني هاد ليكريتور هادي ديما كتكون بحال هكا كتشوفوا غير علاش خدامين وكتطبقوا. كنتو خدامين على لي فري كنديروا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور كنديروا هنا 6191. كنا خدامين على البروفي ولا ديال الريشيرش كنديروا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations incorporelles. هنا كنديروا اللي كنا على الماتيريال وهذا كنديروا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. صافي. بالنسبه للامورتيسمون هذه ديما كتكون عندكم، ديما كنديروا امورتيسمون ديال داكشي اللي عطاوكم. الا مثلا عطاوكم امورتيسمون ديال فري ديال كونستيتيوسيون ولا فري بريليمينير ولا جو سي با فري دوغمونطاسيون دو كابيتال كنديروا هنا فري امورتيسمون ديال فري دوغمونطاسيون دو كابيتال وكتمشيو ل 28 كتلقاوهم. دابا الا جينا ل 28 سوا ديزون ها هما 28 غادي تلاحظوا بلي عندك لي زامورتيسمون كاملين. امورتيسمون كتقلبوا على لينونسي شنو فيه. عطاكم فري دو كونستيتيوسيون ها هي امورتيسمون ديال فري دو كونستيتيوسيون امورتيسمون ديال فري دوغمونطاسيون دو كابيتال كدوروا عاوتاني الورقه في 28 وكتبقاو مكملين. الا عطاوكم امورتيسمون ديال بروفي كديروا امورتيسمون دو بروفي
سينو كتقلبوا على شنو اللي عندكم، مثلا جو سي با امورتيسمون ديال موبيلي دو بيرو، ها هي امورتيسمون ديال ماتيريال انفورماتيك. اذا هنا ديما هنا كندير دوطاسيون وهنا كندير امورتيسمون، وبيان سور في المونطون كندير المونطون ديال دوطاسيون اللي حسبنا. مثلا هنا اللي حسبتو ولقيتو كتساوي 5000 درهم، غنجي هنا وغندير 5000 درهم، وهنا غادي ندير 5000 درهم، وفي اللي بالي كندير دوطاسيون ديال ليكزارسيس. داكوغ. الوغ بالنسبه للدوطاسيون راه ما عندكمش فيها مشكل، راه ساهله في لونغوجيسترومون ديالها. ديما دوطاسيون هنا وامورتيسمون هنا، ديما دوطاسيون هنا وامورتيسمون هنا. خصكم تشوفوا غير التمرين، يعني لي موبيليزاسيون اللي خدامين عليها شنو هي، باش واش هي اون نون فالور ولا انكوربوريل ولا كوربوريل. وهنا كديروها هي نيت امورتيسمون ديال داكشي اللي عطاوكم. صافي. الوغ هكا غادي نكونوا سالينا دوطاسيون، يعني لونغوجيسترومون ديال لي دوطاسيون. غادي نشوفوا ديال لا سيسيون دابا. ملي كنجيو لا سيسيون عندي فيها 3 ديال لي زيكريتور. داكوغ. لا سيسيون كدوز ليا من 3 ديال المراحل. المرحله الاولى هي لا سيسيون، غادي تتبعوا معايا دابا في اللي بالي. المرحله الاولى هي لا سيسيون. دابا نتوما كتكون عندكم واحد الماتيريال ترونسبور، مثلا واحد الفواتور ولا واحد الفييكول اوتيليتير، واحد الطوموبيله اللي كتكونوا اصلا خدامين عليها، من بعد تيجي تيقول لك راه هذيك الطوموبيله تباعت، يعني دارت لها لا سيسيون. انت اون طونك كونطابل خصك اي حاجه كطرا في الشركه كتسجلها، يعني فاش تيقول لك البيع خصك تسجل البيع. هنا في الديبي دابا الا سولت اي واحد فيكم، الا قلت لك لا بغيتي تبيع شي حاجه شنو هما الوسائل اللي ممكن تبيع بها، غتقول لي يا اما غيعطيني الفلوس هكا اسباس، يا اما غيعطيني شيك، يا اما غيقول لي تسالني الفلوس حتى من بعد. يعني دابا نتوما كتشوفوا الحاله اللي عندكم ولا لي لونسي ديالكم شنو فيه. الا قال لك لا سيسيون دارت باغ شيك، الا قال لك دارت باغ شيك كنديرو بنك. داكوغ. يعني لي لونسي الا كانت فيه شيك كنخدمو بنك وكندير 5-1-4-1. الا قال لك راه دارت اسبيس كنخدم بكاس، يعني حيت لاسبيس كيدخلوا ليا في لاكاس. الا قال لك دارت كريدي راه كنديرو كريون سور سيسيون ديموبيليزاسيون. صافي. ما كيداروش هادو بثلاثه. كنختار لو مود دو بايمون، يعني كنختار شنو هو الحاجه اللي تباعت بها وكنديرها. الا كان شيك كندير بونك، كانت اسبيس كندير كاس، كان كريدي كندير كريون سور سيسيون ديموبيليزاسيون. وبيان سور كل واحد كندير لي نيميرو دو كونط ديالو هنايا. حنا اصلا كنهضروا على لا سيسيون، كتجيو هنا وكديروا برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون. هادو راه عندكم في 7-5-1 نقطه كتشوفوا، يعني كتمشيو 7-5-1 كتقلبوا لي زيموبيليزاسيون اللي كيتباعوا هما انكوربوريل و كوربوريل. داكوغ. لي فري ما كيتباعوش. اذا المرحله الاولى يعني ليطاب الاولى كنديروا لا سيسيون، كتشوف انت ديك الساعات. المهم وهادو كيبقاو هكا، لا ميم اكريتور كتعاود. ليطاب الثانيه كندير لا سورتي. دابا انت ملي كتبيع ديك لا فواتور، ملي كتبيعها كتخرجها، كتعني بلي راه خرجات. انت اصلا فاش كتشريها كتسجلها عندك، يعني فاش كتشريها كتسجل في الباتريمون ديالك في البيلون، كتدخلها باش كتعرف بلي هذيك راه داخله في سميت الشركه. دابا ملي كتبيعها خصك تخرجها. ليكريتور ديال لا سورتي هي هذه. شنو كندير؟ امورتيسمون 2، يعني داكشي اللي غيتباع بحال كيما درنا قبيله الفوق، يعني كتمشي ل 28 وكتشوف شنو اللي تباع ماتيريال ترونسبور كدير امورتيسمون د ماتيريال ترونسبور. داكوغ. داكشي اللي تباع كدير لامورتيسمون ديالو. لتحت كتجي كدير فين ا دي زيموبيليزاسيون سي دي، هذه كتلقاوها في 6-5-1. وهنا انا كتبت لكم ماتيريال ترونسبور، مي هنا نتوما كتشوفوا داكشي اللي تباع. الا تباع ترونسبور كديروا ترونسبور، تباع انفورماتيك كديروا ماتيريال انفورماتيك، تباع جو سي با ماتيريال اوتياج كديروا ماتيريال اوتياج. يعني هنا هذاك الشيء اللي خدامين عليه. هاد ليكريتور هي اللي كتبقى كتعاود ديما كديروا هنا امورتيسمون وهنا فين ا وهنا داكشي اللي تباع ديما ديما ديما. يعني ليكريتور الاولى ديال لا سيسيون بنك ولا كاس ولا كريونس ولا برودوي دو سيسيون. الثانيه كندير امورتيسمون ديال داكشي اللي تباع كتقلبوا عليه في بلان كونطابل. امورتيسمون هنا لا فين هنا، وهداك الشيء اللي تباع ماتيريال ترونسبور هنا. بقات ليا في لي مونطون. دابا شنو غادي ندير؟ هنا كدير لا فالور دونطري. ملي كنهضر على لا فالور دونطري كنهضر على البري داشا. داكوغ. يعني الثمن باش تشرات هي لا فالور دونطري. هنا في لامورتيسمون كندير الكومول دامورتيسمون. الا ما كتعرفوش تحسبوا الكومول دامورتيسمون خصكم تفرجوا في لا فيديو اللي كنشرح فيها الكومول والدوطاسيون. وبيان سور لا فين ا معروفه كيفاش كتحسب، هي لا فالور دونطري موان الكومول. صافي. هذه كتكون اون دوني. الكومول كتحسبوه، وهذه من بعد ما كدير لا فالور دونطري ناقص الكومول كيعطيك لا فين ا. وفي اللي بالي هاد العمليه كتسمى لا سورتي، يعني كتخرج لي موبيليزاسيون
من الشركه ديالك. باغ لا سويت كنجي باسكو حنا هنا خدامين على لامورتيسمون، كنجي كندير لونغيسترومون ديال الدوطاسيون كيما درت قبيله، دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون يا اما كوربوريل ولا انكوربوريل. هنا كندير عاوتاني امورتيسمون ديال داكشي اللي تباع. هنا كندير دوطاسيون يعني هاد ليكريتور هادي راه هي هادي، داكوغ، هادي هي هادي. الوغ هنا كتسمى لا دوطاسيون كومبليمونتير، يعني كنحسب لا دوطاسيون ديال داك العام اللي تبعت فيه. بيان سور عاوتاني هنا نيميرو دو كونط 619 كنشوفوها واش انكوربوريل ولا كوربوريل، يعني 619 ولا 619 وهنا 2 وكتكملوا من البلان كونطابل. اخر حاجه كيطلبوها منكم هي كيطلبوا منكم تحسبوا لو ريزولطا سيسيون. الريزولطا سيسيون هذه قاعده خصكم تعرفوها، يعني خصني نعرف النتيجه ديال البيعه ديالي، واش ربحت فيها ولا خسرت فيها، داكوغ. يعني هنا عندكم جوج ديال الحالات، يا اما كاينه بلو فالو يا اما كاينه موان فالو، ستادير يا اما كاين الربح يا اما كاين الخساره. هنا البري دو سيسيون، الريزولطا دو سيسيون كيساوي البري دو سيسيون ناقص لا في ان ا. لا في ان ا عرفناها كيفاش كتحسب، ياك لا في ان ا هي لا فالور دونطري موان الكومول. هذا غالبا كتكونوا حاسبينه هنا، هي هادي اللي حسبتيها قبيله، هادي لا في ان ا. تيكون عندك الثمن ديالها، لو بري دو سيسيون هو الثمن ديال البيع، يعني بشحال بعتي. لو بري دو سيسيون ولا البرودوي دو سيسيون الثمن ديال البيع. هنا الريزولطا دو سيسيون، الريزولطا دو سيسيون النتيجه. يعني نفرض اننا هنا بعنا مثلا بعنا ب 200,000 درهم 200,000 درهم، وحسبنا بلي لا في ان ا هي مثلا 100,000 درهم، يعني الريزولطا دو سيسيون غيكون 100,000. يعني هنا خرج لكم موجب، يعني بلو فالو، كتقول il s'agit d'une plus value صافي. الا كان العكس، لنفرض ان هنا مثلا لو بري دو سيسيون بعنا مثلا ب 50,000 درهم، ياك، ولا في ان ا كانت هي 100,000 درهم. يعني الا درنا 50,000 ناقص 100,000 غتعطينا ناقص 50,000. يعني في هاد الحاله هنا عندي موان فالو، عندي خساره، داكوغ. فاش كيبغيو يصعبوا معاكم اش كيعطيوكم هما الريزولطا دو سيسيون وتيعطيوكم لا في ان ا، واش يقول لك حسب لي البري دو سيسيون. هنا كدير معادله، يعني كتعوض مثلا 100,000 بلاصتها، وهنا لا في ان ا كتعوضها حتى هي بلاصتها، وكتحسب هذا، يعني معادله مجهوله بجهول واحد صافي. يعني اللي خصكم تكونوا عارفين لا دوطاسيون كيفاش كتسجل. دوطاسيون هنا، امورتيسمون هنا، ولا سيسيون فيها ثلاثه ديال لي بارتي اللي كندير. الاولى كندير لا سيسيون البيع، يعني كنبيع اما بار شيك ولا اسبيس ولا كريدي، كندير هنا بنك كيس ولا كريونس. وهنا كندير برودوي دو سيسيون، هنا كندير لو بري دو سيسيون، هنا لو بري دو سيسيون هنايا. وهنا كندير هادي امورتيسمون لا فين او الماتيريال، هنا بيان سور لا فالور دونطري، هنا الكومول، هنا لا فالور دونطري موان الكومول. والاخرى هي لا دوطاسيون بحال هادي اللي كانت قبيله الفوق. والريزولطا دو سيسيون كنحسبو اللي كيساوي ليا البري دو سيسيون موان لا فين ا. بري دو سيسيون كيتعطاكم، ولا فين ا كتكون حسبتيها هنايا صافي. ولا بعض المرات كيعطيك انك انت تحسب لو بري دو سيسيون اللي راه كيكون عاطيك الريزولطا دو سيسيون وعاطيك لا فين ا وانت كتحسب هادي. جيسبر تكونوا فهمتوا، الله يوفقكم.